ندير معكم بليغات، معلقه كبيرة د القرفه، معلقه كبيرة د النافع، الجنجلان مطحون، الجنجلان محبوب، مزهر، الزبده، الزيت، اللوز للتزيين، دقيق، بيضة صفر بيضه. دابا هادو هما البليغات ديالي معسلات كلها. شنو كيقول لهم؟ عندي كاس ونص ديال اللوز مطحون، كاس جوج كيسان ديال الجنجلان مطحون، زلافه ديال الجنجلان ما مطحونش، كاس لاروب ديال المزهر، صفر بيضه، معلقه كبيرة ديال القرفه، معلقه كبيرة ديال النافع، هذا هو القوام ديالها، كاس ديال الزبدة، كاس ديال الزيت مائدة. قبيصه ديال الملحة، خمارة ديال الكاطو ديال 7 غرام. هادو هما المقادير اخوتي، حيت قبيلة ما عطيتش المقادير، صونا ليا شي حد في التليفون ما كملتش. دابا هي الحليوه تاعي وجدتها، تسلات التزيين، درت ليها اللوز وشوية ديال الجنجلان. انا كنشاركها معكم اخوتي، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. كتجي فتية وزوينه، كتذوب في الفم، حيت فيها الزبدة، فيها كلشي، فيها المزهر. خلطه هنا بليغات، هذه ديال الشكل ديال الوريضه، سهلة وبسيطة، ما فيهاش بزاف ديال المقادير، ما فيهاش بزاف ديال التعب. اللي ما قدرش يدير الشباكيه يدير البديل اللي يدير هذه، كتجي سهلة وفتية حتى هي. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. مرحبا بكم خوتي المشاهدين ديالي الزوينين، كنتمنى لكم التوفيق والسعادة ورمضان مبارك سعيد، والله يرحمنا بالشتا يا ربي. ومع السلامة اخوتي.